عليك تراش عايش في اللعبة بتاعتي. ايوه بس الديناصور لا دي ايه دي رجالي دي ديناصور يا بابا لا دي نمل دي نمل ولا ايه؟ مش نمل لما فكها تشوف ايه؟ كم فوق؟ طب عايشة طب ايه؟ لا ليه؟ لما افكها الاول واطلعها دي دب استنى مش دب دي دب مش دب دب منها ازاي فكري وريهالك وريهالك دي دب يا بابا طب انا عايز دب بقى استنى بس لما صلح مش كده مش كده كده طب انا عايشه كنت بعرف اعملها كنت بعرف اعمل دي الديناصور بس وريها لي طيب لا.